عاوز اتسحر، ينفع اشتري منه الكروكس ده وتسحرني؟ بتبيعوا ليه دي؟ ها؟ بتبيعوا ليه؟ عايز اتسحر، بس انا كده معايا كوتشي خلاص. سحر ده بتاعي. بتبيعوا عشان تسحر؟ اه. بس انا هنا بخيط وبلمع وبصلح يعني. طب انا عايز ابيعه دلوقتي. ده المفروض ينزل السوق يعني حد يشتريه منك ولا حاجه. في السوق؟ اه في السوق. طب السوق ده بيبقى امتى بقى؟ يبقى سبت وتلات. اه، ده احنا بكره الاثنين. بكره سبت وتلات اه. طب هو اصلا يسوى كام مثلا لو انا هبيعه؟ هو ينفع بس تبص عليه تمنهولي لو انا حتى اروح ابيعه؟ يسوى له 50 جنيه. 50 جنيه؟ اه. طب تشتري انت؟ تشتري انت يا حاج وخلاص. اشتري يعني؟ اه. كم منين يا حبيبي؟ انا من هنا يا حاج. من هنا؟ من المنصوره. اه. منصورة؟